السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. فيديو إن شاء الله غنطرقوا فيه الأعداد العقدية. امتحان 2019 غاتخاباج لي نومبر كومبلكس 2019 غاتخاباج بي سي اس في تي. كيفاش نخرجوا الطريقة اللي نخرجوا لا ميثود اللي غنستعملوا كلشي غتشوفوه في هذا الفيديو بطريقة سهلة وجد جد جد في المتناول، يعني سهلة في التطبيق. أول سؤال دائما الأسئلة اللي كتشوفوا ديما résoudre dans l'ensemble C هي مجموعة ديال الأعداد العقدية دومين ديفينيسيون لي نومبر كومبلكس ليكواسيون زد كاري موان 3 زد بلس 3. كيفاش ندير هاد ليكواسيون؟ خرجوها. ليكواسيون هي هادي زد كاري موان 3 زد بلس 3 est égal à 0. نورمالمون دلتا كنستعملو بي او كاري موان 4 ا سي. الأ هو العدد اللي كيكون هنا، ما كاين حتى شي عدد يعني واحد. بي هو العدد اللي كيكون مضروب في زائد كناخدو بالاشاره ديالو طبيعه الحال سي موان 3، و سي هو لو كونستون سي بلس 3. دونك هنا جو دوا رومبلاسي كل حاجه بلاصه. دونك بي او كاري موان 3 او كاري موان 4 فوا ا فوا 1 فوا سي فوا 3. دونك ملي غنحسبوا هاد الدلتا اللي هي موان 3 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 3 في كالكول، دونك غتعطينا موان 3 في كالكول. هادي هي 9 و 4 في 3 12 غتعطينا ناقص 3. دونك كيبان دلتا inférieur strictement 0. دونك existe deux solutions. première solution نقولو هي زد واحد كتساوي نورمالمون هي موان بي بلس اي راسين دو دلتا او موان دلتا اللي كيدير لا فالور ابسولي دو دلتا سور 2 فوا ا. نورمالمون ان ترانسفورمي هادي من هادو اللي عندي هنا. عندي بي اصلا بي هنايا هي موان 3، ولكن ملي غنجيبها هنا غتولي بلس 3. سيتادير الا كانت هنا بلس 3 تولي موان 3، يعني كنشونجي لو سين. عندي بلس اي لا راسين دلتا عطاتني نيجاتيف، نورمالمون غنديرها بوزيتيف. موان دلتا او لا فالور ابسولو دو دلتا، يعني موان و موان هي بلس غتكون هي لداخل بوزيتيف. دائما داخل لا راسين كيكون بوزيتيف. 2 فوا ا عندي هي واحد، دونك هي 3 بلس اي راسين دو 3. 2 فوا 1 هي 2، يعني كل وحده نعطيها 2 ديالها. دونك بروميير سوليسيون هي 3 سور 2 بلس اي راسين دو 3 سور 2. الحل الثاني دوزيام سوليسيون كيكون هو لو كونجوغي ديال بروميير سوليسيون. كيفاش كونجوغي؟ هي زد باغ ديال واحد. كيفاش كنعرف كونجوغي؟ كنكتب الحل الاول اللي هو 3 على 2 جذر 3 على 2 اي، ما نكتبش الاشاره اي. لو كونجوغي كنبدل لو سين بلس بالموا، يعني زاد 1 و زاد 2. الا حليت الحل الاول الا لقيت لو بروميير سوليسيون ساهل نلقى دوزيام سوليسيون. وما ننساش ندير لهم اس، ندير الاول نيجاتيف ونمشي للدوزيام اللي هو هادي لا سوليسيون الاولى ديال بروميير كيسيون résoudre dans C les nombres complexes. Deuxième question. Deuxième question, on pose que A est égal à A هو la solution اللي لقينا حنايا. Donc A est égal 3 sur 2 plus racine 3 sur 2 et écrit sous forme A sous forme de trigonométrie. Forme trigonométrie كتمر من 3 étapes. La forme trigonométrie ديال A. La forme trigonométrie de A. كيفاش نكتب une forme trigonométrie؟ أول حاجة كندير لو موديل. شنو هو لو موديل؟ لو موديل c'est-à-dire هو لا ديستانس. لو موديل بحال كنديرو هو كتسمى لا فالور ابسولو، ولكن حنا كنقراوها في لو نور كومبلكس. لو موديل هي لا راسين ديالاش لو بروميي اول عدد او كاري، ثاني عدد او كاري، يعني 3 سور 2 غنرفعها او كاري. راسين 3 سور 2 كنرفعها او كاري. لو تو او كاري الاي ما كناخدهاش ايغال 3 au carré c'est 9 sur 4 plus 3 sur 4. إلا جينا نحسبوها 3 9 12 sur 4. 12 هي 3 مع راسين هي راسين دو 3، يعني كامل غتعطيني راسين دو 3. اللي عنده كالكول يحسب بالآلة الحاسبة يوفر عليه الوقت. أنا نحسب كالكول مونطال هي لا راسين دو 3. دونك هذه بروميير ايتاب.
Deuxième étape, هاد la racine de 3 كنفاكتوريزي بها هاد لو نومبر كومبلكس اللي عطاونا هو لو فورم الجبريك. دونك كندير a égale la racine de 3 فاكتور. كناخد هادي كيف عطاو ليا 3 sur 2 plus i racine 3 sur 2. باقي ما فاكتوريزيتش. الا حيدت هادي كتبان هادي اللي عندي بحال اللي هنا بحال اللي الفوق، يعني جي ريان شونجي. دونك tel que j'ai factorisé par la racine de 3 نقسم على racine de 3. كل حاجة نقسم على racine de 3. Donc la racine de 3 اجي 3 la racine de 3 هي la racine de 3 sur 2. غير 3 sur la racine de 3 نكتبها لكم هنا. 3 على racine de 3 غتعطيني هي racine de 3. جيت هنا جي رومبلاسي 3 راسين 3 اللي كيلحق هنا ياخذ آلة حاسبة يحسب الأعداد هما الأولين. وفروا عليكم الوقت. 3 sur 2 راسين 3 هي راسين 3 sur 2. وهذه لا راسين 3 لا راسين 3 تختزل غتعطيني بلس اي 1 sur 2. فوالا. دونك هذه دوزيام ايتاب. تروزيام ايتاب كندير ا ايكال لا راسين دو 3 نخلي لا راسين دو 3 كندير كوس زائد اي سينوس. في الكوس كيساوي لا راسين 3 sur 2. انا كندير بي على ما حافظتش اش كندير 3 فوا 2 3 في 2 3 ملتيبلي 2 هي 6 هي بي على 6. ونفس لونغل غنديرها هنايا. اللي عنده كالكول يدير شيفت كوس لا راسين دو 3 sur 2 وغتعطيه بي على 6. فوالا. هذا هو لا فورم تريغونومتري ديال لا فورم ديال A est égal à 3 sur 2 plus racine 3 sur 2i. Donc, question suivante. On pose que le nombre, on considère le nombre complexe B est égal. عطاونا B شحال كتساوي. Vérifier que B au carré est égal à I. ناخدو B ونرفعو au carré ونشوفو كيفاش تخرج. ناخدوها ونخرجوها. B égale la racine de 2 sur 2 facteur 1 plus i. قالنا b au carré. C'est-à-dire غنرفع هادي أس 2 وهادي كاملة أس 2. إلا قلنا أس 2 بحال قلنا هادي بحال كنسيباري بيناتهم، يعني غندير إيكال دونك عندي لا راسين دو 2 sur 2 فاكتور 1 بلس i. باقي ما درت حتى شي شونجمون. دونك إلا كانت أو كاري كتعني أن هادي أو كاري وهادي أو كاري. Égal. La racine 2 au carré c'est 2. 2 au carré c'est 4. هذه 1 plus i le tout au carré identité remarquable. Donc on dit a au carré يعني 1 au carré plus 2 fois a fois b 2 fois 1 fois i هي 2i plus i au carré 2 sur 4 il y a 1 sur 2. 1 au carré il y a 1. 2 fois i il y a 2i. i au carré في النومبر كومبلكس كتساوي موان 1. يعني 1 موان 1 غتختزل غتبقى ليا 1 sur 2 entre parenthèses غتبقى ليا جوست 2i 2 غتختزل وغتبقى ليا i. c'est-à-dire ان b au carré اللي بغاوها كتساوي i هي اللي بغينا وخرجناها b au carré كتساوي i. troisième question. On pose h. عطاونا h cos p على 12 زائد i sinus p على 12. Montrer que h à la puissance 4 plus 1 est égal à a. غتساوي ليا هادي. ناخدو h ونحسبوها. h عطاونا sous forme de trigonométrie. بغاو نرجعوها بهاد لا ميثود نحسبو بان h à la puissance 4 plus 1 est égal à a. ناخدو h نحسبو h à la puissance 4 من بعد نزيدو 1. Donc h égale cos p sur 12 plus i p sur 12. نحسبو h à la puissance 4. إلا درت هادي على puissance 4 لونغل كنضربها في 4 ما كنديرهاش على puissance 4. يعني نورمالمون الا جينا نشوفو هنا لو موديل هو واحد حقاش ما مع فاكتوريزيش يعني فاكتوريزين بواحد. دوك كندير هادي على puissance 4 واحد على puissance 4 محايدينو كتبقى لونغل ولونغل ما كنديرهاش على بويسونس كنضربها في لا بويسونس. يعني كانت على بويسونس 4 يعني بي على 12 غنضربها في 12. نفس الشيء غندير هنا. كيبقى لي الحساب هي كوس نحسب كندير كوس بي 4 على 12 غتعطيني هي 1 على 3 هي بي على 3 زائد اي سينوس تا هادي
بي على 3. دونك 10 على بويسونس 4 إيكال كوس بي على 3 هي 1 على 2 زائد إي سينس بي على 3 عفوا إي سينوس بي على 3 كاملة يجي 3 على 2. وبهذا كنجبدها سو فورم الجبريك، يعني كنجبدها بالشكل الجبري. غتعطيني 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. أنا جدرت يلا حسبت اش على بويسونس 4. اش ندير بلس 1، غنجي ندير اش على بويسونس 4 بلس 1. اش على بويسونس 4 هي 1 sur 2 بلس اي راسين دو 3 sur 2. غنزيد هاد الواحد بلس 1. نورمالمون هذا ما يتحسب مع حتى شي حاجه لان فيه واحد الاي ما كتحسبش. 1 على 2 زائد 1. الا درت 1 على 2 زائد 1 نكتب هاد اي 3 على 2. 1 على 2 زائد 1 هي 3 على 2 زائد اي 3 على 2. و 3 على 2 زائد اي جذر 3 على 2 راه هي الأ اللي عندنا هنا هي 3 على 2 زائد جذر 3 على 2 اي اللي عندنا حنا. دونك كتساوي ا. دونك انا جي فيريفيي كو اش على بويسونس 4 بلس 1 est égal à a. Question suivante. Voilà. De le plan complexe rapporté à un repère orthonomie direct OUV. On considère le point B, la face de petit b, et R, la rotation de centre O, et angle P sur 2. Attends, on a une propriété de la rotation. Donc la rotation, la limite ici, ou la translation. Donc on a la rotation. أول حاجة خصنا نحط la propriété de la rotation. هي الأولى غنشوف la question اللي عطاوني. Soit c'est la fixe du point C, image de B par la rotation R. Montrer que C est égal à IB. ناخدو la rotation, le centre ou l'angle ديالها. La rotation عطاونا centre O et l'angle P sur 2. أول حاجة la rotation, la propriété هي هادي ZPM est égal I غنحطها vide خاوية Z moins Z plus Z. هنا كنديرو لو سونتر لي دو زد اللي كنخلي لي ديرنيير دو زد كندير سونتر او. هنا كندير لونغل اللي هي بي سور 2. هنا كندير ليماج. الا شفنا الا بغينا نشوفو هنا لا كيسيون سوا سي لا فيكس دو غران سي ايماج دو بي، يعني غنجي هنا غندير سي ايماج دو بي. دوك هادي كامله لا بروبريتي ديال لا روتاسيون. اش كيبقى لي اول حاجه خصني نحسب هي هادي. دونك يعني اي بي على 2 كتساوي كوس ديال لونغل اللي عندي بي سور 2 زائد اي سينس بي سور 2. دونك الا بغيت نحسب كوس بي على 2 زائد كوس بي على 2 سي 0. سينس بي على 2 هي 1 مع اي هي اي. دوكا جبت بان هادي كتساوي اي. كنمشيو هنا Z prime C on remplace petit c حيت la fixe ديال grand C petit c. le E P على 2 عطاتني I. ouvre la parenthèse. Z de B هي petit b moins Z de O كنعرفو أفريديات سي 0، يعني بحال هادو غنحيدهم غتبقى ليا غير B. C كتساوي اي بي. غنشوف هما داكشي اللي بغاو. C كتساوي اي بي. ميثود سهله بزاف. Question suivante. On déduire la nature de triangle ABC. Donc, la nature de triangle ABC, on déduire. يعني à travers هاد الكيسيون اللي خرجنا قبل منا غنجبدو la propriété ديال لو triangle. واش يكون isocèle ولا équilatéral ولا يكون rectangle. ça dépend l'angle هنايا. حنا غنجبدو هادشي بالتدريج وبالتفصيل الممل. Comment déduire que OBC comment déduire la nature de triangle OBC. انا حنا اللي عارفين ان لا روتاسيون سونتر او لونغ ديال لا روتاسيون بي على 2 و بي سي ايماج دو بي بارابور لا روتاسيون اللي هي سونتر ديال او لونغ ديال بي على 2. واهم حاجه عندنا عرفنا بان سي كتساوي اي بي. هنا فيها تردد البال فيها اتونسيون. هنا نورمالمون بي نجيبها لوطخ كوتي غتولي سي على بي حق الجداء اي فوا بي. ملي غتمشي لوطخ كوتي غتولي جداء كتولي ديفيزور قسمه كتساوي اي ايكيفالون. غنجي هنا نعاود نكتب سي وغندير بي كتساوي اي. الا جيت هنا درت ناقص او. علاش درت او؟ لان سي بي سي و بي عندي في تريونغل خصني او.
دوك غنزيد او كنعرفها هي زيرو، سي ناقص او هي سي، اولا درتها عاوتاني او ناقص سي على او ناقص بي بحال لا ميم، حقاش او غتمشي غتبقى ليا ناقص سي ناقص بي وناقص شنو تبقى سي على بي هي اللي ديجا عندي هنايا، سوا صبغت الاو سوا درتها افون سوا درتها ديغيير بحال سيتادير هنايا ان فورم تريغونوميتري خصني نجبدو في هذه سي ناقص او على بي ناقص او. كيبان ليا الخاصيه اش كتقول ليا زد كتساوي ا اي، الا كان ا بوزيتيف دونك فورم تريغونوميتري عليها كندير ا كناخدو بوزيتيف فاكتور كوس بي على جوج زائد اي سينيس بي على جوج. الا كان بوزيتيف، الا كان نيجاتيف كناخدو بوزيتيف وهنا كندير موان بي سور دو موان بي سور دو ساشون كو اي اي بوزيتيف، يعني مضروب بحال قلنا اي بحال واحد اي بوزيتيف والعدد اللي غنفاكتوريزي به دونك غندير عندي سي ناقص او بي ناقص او كتساوي اي. سي ناقص او غنحسب لو موديل ديالو يعني لا ديستونس، سي ناقص او كتعني هي او سي، بي ناقص او هي او بي. هنا كناخد فقط العدد اللي مضروب في اي اللي هو واحد، سيتادير ان او سي كتساوي او بي في واحد لا بروبورسيونيل هي او بي. اش كتعني ان او بي ايت ايغال او سي؟ ها ايزوسيل بروميير شوز. دوزيام شوز لارغيمون ديالاش كنجي هنايا وكناخد ملي كديروا لارغيمون كناخد اول حاجه المقام هو الاول يعني او بي، عاد كناخد او سي كندير 3 ايغو يعني ما كنديرش تساوي كندير 3 شرطات وكناخد لونغ اللي عندي اللي هي بي على جوج وما نساش دو بي، c'est-à-dire ان او سي ايغال او بي او بي على جوج يعني راه ريكتانغل او ميم طون الي ايزوسيل دونك او بي سي triangle rectangle et isocèle اون فين في الحرف اللي كيتعاود اللي هو اون يعني قائم الزاويه متساوي الساقين راسه او. هذا هو لا ناتور دو تريونغل ديال او بي سي. وبهذا السؤال يكون سلام امتحان ديال 2019 غاتخاباج ديال لي نومبر كومبلكس. كنتمنى انه ينال اعجابكم وما تنساوش ابونا ومرحبا بكم والله يوفقكم ان شاء الله توجور parmi les admis ان شاء الله.